وتكورت كالقصيدة في جوف الليل لعله يلفظني لحنا، وتسربت كطيف في عنق الوقت. أهمس بهدوء لظلي، صوته بات لحنا لا يفارق مسمعي. عزف على أوتار الألم ربيعا، عزف على أوتار الألم ربيعا بفؤادي. ودمعة شاتية اكتست بلون الورد، ذابت بين أنامله عبقا. وجنون غيرتي تركت قوانين الجاذبية خلفي، بدائية أنا لا أفقه في عشقي. أمضيت الوقت، أمضيت الوقت وأنا أدفع يوم، يومي الذي كان يشبه المكعب، تربع في زاوية الأسبوع تماما، تماما مثل زاوية الغرفة الفارغة، ثقيلا بوزن صخرة كبيرة، ذاك إن وصل كان يظن نفسه زائرا جميلا. برد، برد اجتاح أذني من نظرة سقطت عليه سهوا، دون تخطيط مسبق ودون إذن مني. هكذا كانت البداية لعشق ممنوع لا يعرف له نهاية. أريد أن أكون بمكان كهذا، أتناول الحروف، أنتهل منها ما شئت، وأنام بين قارعة ورقة، لأستيقظ في الصباح على قصيدة. كلما امتلأ كأسي بك، كلما أدمنتك أكثر. هل ترى لوليدي حد للاكتفاء منك؟ أم زرعت من كبدي نبتة القلوب فأعيشك أنت لا أنا؟ خطيئة أنا، خطيئة أنا بميزان عشقي، إما يغفر لها وإما يتبرأ منها. لولاك يا سيدي، لولاك يا سيدي ما كنت لأخط حرفا. أعيدك بكلمات المرء التامات من كل أنثى تسكنك سواي. ذات مساء أدبت حروف اسمه في فنجان قهوتي، ارتشفتها على عجل مخافة أن تبقى عالقة في حلقي، ولا زلت أحب اسمه وقهوتي. ذات مساء كتبت لك قصيدة، وقبل أن أقرأها لك وجدت كلماتها، وجدت كلماتها قد اختفت احتجاجا على وجودك معي. شكرا لكم.